سلام البنات، نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحتكم يا ربي. وان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم كامل مهنيين. انا لاباس الحمد لله. كيما راكم تشوفوا البنات، اليوم راني رايحه للبحر، وقلت بوركوا با نديكم معايا. بصح قبل ما نبداو دائما في لا فيديو ديالنا بارطاجيوها لي لو ماكسيموم مع احبابكم وناسكم باش تكبر لاشين ديالنا. ديروا لي جيم، كومونتير، وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات ديالي. هنا البنات كيما راكم تشوفوا كنت رايحه عند اختي باش نرفدها هي ولادها ونديهم معايا البحر. كنت رايحه لبوزريعه وقلت نصور لكم هكذا معايا شويه يعني الحاله، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الحال معايا. انا يعني سي بون، كنت دخلت عند اختي للدار وخلاص وسي بون رفدتها وكامل، ورانا رايحين في الطريق تاعهم باش نروحوا ديريكسيون لا بلاج. هذا النهار يا البنات نهار الجمعة. شوفوا الحالة كيفاش فارغة، يعني الطريق ما شاء الله ما كاش كامل سيركولاسيون. وحنا بكرنا البحر، يعني واحد كي يروح مع الصبح بكري يحكم بلاصة يعني قريبة و ميم طون شغل يستمتع. فوالا هنا راني نصور لكم هكا شويه في البلايص. فوالا كما راكم تشوفوا السخانه قتلتنا في الدار مالغري كاين كليماتيزور وكامل، بصح يكذب عليك تخرجي تشري هكذا ولا هكذا تموتي بالسخانه برا. صافي الواحد هكذا يروح يخرج يجوز اون جورني في لا بلاج كيما يقولوا ديجا راه منحه ضيقه الخاطر. فوالا شوفوا يا البنات هاد البلاصه شحال شابه ونقيه، يعني ما شاء الله بلادنا بزاف شابه. اليوم يا البنات راني معوله نعوم، هذه هي كما يقولوا العومه تاعي الاولى. مازال كما يقولوا ما دخلتش كامل، بون دخلت رجليا، ما نقولكمش ما دخلتش رجليا، بصح عولت اليوم يعني باش نعوم. رحت هكا مع العشيه وقعت، رحت ديجا مع ولاد اختي ديجا تاني كيف وكيما يقول كما شفتوا يعني كما صورت لكم عمهما وانا ما عم جيتهم يعني غير اون بلاج قريبه شويه للدار. مي اليوم قلت با موين لازم نعوم، ديت التاويل تاعي وكلش ويلا. فوالا وهنا دخلنا في لوطوغوت يا البنات، انا رايحين ديراكتومون لا بلاج. والله صدقوني يا البنات كي تدو هكا دراري معاكم ولا يموتوا بالفرحه، يموتوا بالفرحه. الوغ كي ديت ولاد اختي لهنا ديجا لافيك كنت عيط لهم في التليفون باش نقول لهم باللي وجدوا روحهم الغدوه صباح باش نروحوا. واش نقول لكم، فرحوا بزاف. وهذاك هو لو بليزير ديالنا حنا كي يفرحوا ولادنا الدنيا وما فيها. هنا في لوطوغوت تشوفوا الحال كيفاش راهو بزاف شباب، والطريق كيما راكم تشوفوا فارغه ما كاش كامل لا سيركولاسيون. نورمالمون تعرفوها الطريق هذه
وانتم يا البنات بحرتوا، رحتوا فاكونس، خرجتوا، احكوا لنا شويه. انا ما نكذبش عليكم، نخرج هكذا مع العشيه، نخرج هكذا بوغ يعني بروندر دي كلاس كامل. بصح البحر نحب نروح له لا جورني، يعني من الصباح حتى العشيه، نبرد كيما يقولوا خاطري. سي فري كو فيه العيا فيه الاخر، مي يكذب عليكم حلاوتها كيما يقولوا. فوالا، وهنا كيما راكم تشوفوا باينه وين رانا، لا فيل تاع بومرداس غنيه عن التعريف، وبومرداس شابه. فوالا، وهنايا رانا داخلين باش نروحوا لا بلاج اللي رانا رايحين ليها. مع العلم بنات ماشي موالفين نروحوا لهنايا، موالفين نروحوا يعني لهادوك الجوايه، مي هاد لا بلاج سي لا بروميير فوا نروحوا ليها. دوك تشوفوها معايا. شوفوا شحال شابه يا البنات بومرداس. شوفوا الحاله كيفاش راهي فارغه مع الصباح بالجمعه. وهنا رانا داخلين لا بلاج، هايليك قرصو، هذه هي قرصو فيل. دخلنا للباركينغ، وهنا رانا حاطين ديريكتومون لا بلاج. هنايا البنات كانت الحالة فارغة، كان مازال ما جا حتى واحد. قلت لكم الواحد كي يروح يعني هكا يبكر. شوفوا الحالة كامل راهي فارغة، والبحر واش نقول لكم راهو يشهي صافي مرايا. دوك تشوفوه معايا، شوفوا كيفاش راهو كيما قلت لكم يغير. شوفوا شحال راهو شباب. لو فات كيما يقبل الواحد غير توقفوا هكذا عند البحر، سي ديجا بوكو، يعني تحسوا بواحد الراحة النفسية ما كانش. فوالا، هنا راني مع راجلي، قال لي راهو بارد، قلت له سي نورمال، راهو فارغ ومازال ما جاوش الناس يتو صافي اوتوماتيكمون يكون بارد شويه. بصح شوفوا يا البنات شحال راهو شباب وهادي وصافي ونقي. غير تشوفوا هكا يعني سي بزاف. فوالا، وهنا البنات راني نصور لكم غير هكذا يعني مقاطع كما يقولوا. كنا رحنا شينا الفطور وولينا، وهنايا رانا كما يقولوا وجدنا باش نفطر باش نفطروا. سمحوا لي، حاجه خفيفه يعني غير هكا فريت بولي، اون سالاد، سقايط يعني باش نجوزو لا جورني ديالنا. وهنا اني قاعده مع راجلي نقصرو. قال لي قلت لك بيان سور. هنا كنت عمتي البنات العومه الاولى، وقعدنا قصارين مع اختي والدراري. واش نقول لكم
داروا حاله بالعومان ملي دخلوا ما خرجوش. ما قدرتش نصور لكم باسكو جا الغاشي هنايا البنات، صافي ما قدرتش نصور لكم الناس كما يقولوا. ومن بعد كي مع العشيه كامل يعني استمتعنا وجوزنا نهار كما يقولوا بزاف بزاف شباب. هنا البنات رانا داخلين الدار، واش نقول لكم جازت يعني اون جورني من اروع ما يكون، وبوكو بليس على جال الدراري قلت لكم بزاف عجبهم الحال، ماتوا بالفرحه وقالوا لي خالتو نعاودوها ان شاء الله. قلت لهم باذن الله نزيدو نعاودوها بوركوا با، وان شاء الله نتوما تاني تكونوا استمتعتوا معنا يا البنات، وتكون عجبتكم هذا الفيديو الخفيفه والظريفه. وانايا هنايا نخليكم معايا يعني بعد اللقطات تكملوا تشوفوهم. نقول لكم بقاو على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو. ما تنساونيش جيم كومونتير، ومع السلامه.